السلام عليكم. من بين الحوايج الخايبة اللي تقدر توقع لك هي انك تكون متحمس تبدا شي حاجة جديده، شي حاجة بغيت ديرها، يا بغيت تقرا، يا بغيت تتعلم شي لغه، يا بغيت تتعلم شي مهاره، يا بغيت تخدم شي خدمة ولا شي حاجه. وداك الشيء اللي بغيت ديرو تيحتاج شي وقيته خصك تخدم عليه من هنا لواحد 6 شهور الى اخره. وفي الاول تتكون متحمس، تتكون هي خصك هي امتى تبدا، كي بحال تشوف ديك الفكرة ولا داك الشيء اللي بغيت دير تبدا من دابا، تقول بغيت تبدا من دابا، تمتسرع، تدوز واحد المدة، واحد السيمانة ولا 3 ايام، تتفشل. هو قبل ما ندوز لهاد المرحلة هادي، هو في الاول فاش تكون متحمس تقول راه بغيت نتعلم هادي وقدر ندير هادي، كي بحال انت بغيت دير واحد المهمه، بتقول انا بغيت ندير هاد المهمه، بغيت ندير منها خمسة المرات، سبعة المرات، وانت راه محفز في ديك البديه. هنا فين تيغلط بزاف ديال البنادم، تيوقع في هاد الغلط انه تيكون متحمس وتيبقى هو غادي على ديك التحميسه، تيصحابو واش بيبقى هو عايش ديما راشقه ليه، ديما motivé، ديما متحمس، فهمتيني كيفاش؟ وراه ما عرفش بلا تجي واحد النهار اللي تيتقلب لك المزاج. الا لاحظتي، سبحان الله العظيم، تتكون شي واحد المرات ناشط ناشط وتدوز واحد شوي وتطلع لك الدم، ونفس داكشي اللي كان عندك وانت ناشط هو عندك وانت طالع لك الدم، دغيا تتقلب، ما تبقاش راشق لك على والو. هكا تتكون انت تبدا شي عمل، شي حاجة الى اخره، في البداية تتكون ناشط، تتبقى تديرها واحد، تضرب واحد السيمانه، الا كثرتي 10 ايام، تتبقى ما تيبانوا لك النتائج، تيبقى راسك تيبان لك انت باقي انت هو هو، ما تغير والو، ولا انت راه عرفتي من هنا لقدام راه كاينين النتائج ولا كاينه شي حاجه، ولكن تتفشل صافي، ما باقي تقدر دير والو. وهنا فين كاين الاشكال. وهاد اللعبة هادي ماشي بوحدك تيعاني منها، راه العالم باكمله، كلشي، ما كاينش واحد اللي ما تيعانيش من هاد المعاناة هادي. داكشي علاش قليل اللي تلقاه تستمر في شي حاجه، اكثريا تيبداو الحاجة وما تيقدروش يكملوها، وقليل اللي تلقاه تستمر. هذاك اللي تلقاه تستمر تا كان تيتعلم ديك اللعبة ولا توصل ليها، تتلقاه تيمشي درجه درجه بشويه، كما تيقول لك قطرة قطرة تيحمل الواد، ياك؟ بحال هكا تيبقى غادي بشويه، ما تيتحمسش بزاف، تيبقى غادي تيلعب. كي الا طلعوا لك شي فيديوهات، تيبان لك طلعوا لك شي فيديوهات في انستغرام تاع واحد متحمس، تيبان لك تيجري مجهد، وواحد منضبط تيجري بشوية تا وكان يوصل. واغلبيا هذاك تيكون متحمس، اغلبيا ما تيدير والو، تيبقى تيكون متحمس، تيبدا واحد الحاجة ما تتقليش ولا خصو ما تطلع ليه الدم، تيجلس وعاوتاني تيبدا مجهد، عاوتاني تيجلس، عاوتاني تيبدا مجهد، ما عمرو يوصل لشي حاجه، تيبقى في بلاصتو. عكس هذاك اللي تلقاه مرزن ومثبت، تيبدا الحاجه، تيبقى غادي مع دقه دقه، ما تترشقليش، تيرغم راسو انه يمشي مع ديك الحاجة حتى تيولي تيكتسبها عاده. والعادة قال لك امتى تولي تكتسبها؟ فاش تدوز 22 يوم، كي بحال تدير واحد المهام وكل نهار تدير هاد المهام لمدة 22 يوم، باش توليو تتفيق تديرهم عادي، فهمتيني كيفاش؟ واش فهمتي كيفاش؟ يكون خير. يعني الحاجة اللي بتبداها ما عمرك تكون متحمس، ولا كنتي كاع متحمس وبتبداها، ما عمرك دير في بالك راه بيجي واحد النهار اللي انت بتكون عيان ومرشقه لك الا ما دير والو. دير في بالك ديك الحاجة اللي بتبداها وانت متحمس ديرها هي صغيره، باش حتى نهار لا ما كانش راشقه عليك سير هي بشوية بشويه، ويكون خير. وضروري من التخطيط وحط شي خطه، وديما دير في بالك راه بتخسر، دير في بالك راه يقدر تخسر. ما ديرش انت في بالك راه بتحط هاد الخطة هادي ولا بتبدا تعلم هاد اللعيبة ولا بتبدا تخدم هاد الخدمة هادي راه دير في بالك انت هي بتنجح. دير في بالك راه باجي وبغيت تخسر، باجي وما باقيش بترشق لك، ما بدير والو، فهمتي كيفاش؟ ويكون خير، ونتمنى الله يكون خير والقادم افضل باذن الله.